اتدفنوا ديل نازحين؟ نازحين. اي. كلهم نازحين؟ جو وصلوا هنا وتوفوا؟ وصلوا هنا ماتوا في البلد. وماتوا كيف كلهم؟ اكلهم. سوى الكورونا، المويه. المويه بس. المويه. المويه قاعد. المويه. مويه كعبه. المويه ما نشرب مويه، مويه كعبه. المويه اللي بنشرب فيها مويه الحفير دي من صالح. انت هنا المويه اللي بتشرب منها حفير؟ ايوه حفير. والسي ديل ماتوا مرض هنا؟ ماتوا مرض هنا، كلها كورونا. الناس دي ماشية والله بقول يمكن 7 من 8 من دي كلها ماشية، ماتت في الشارع بس. ماشيين في الحوار بالحميم ماشية لا قريب 10. وهسه عندنا ناس راقده من السبب ده. لا معلش، الناس دي كلها هسه نازحه من الجزيرة ولا من وين؟ ناس من شرق الجزيرة. من شرق الجزيرة. ايوه. ماشي كم يوم الناس دي؟ المشى 7 يوم، مشى 8 يوم، المشى 10 يوم، في ناس منا الليلة 20 يوم الليلة ما حصل لا عرفنا حي لا ميت. في ناس ليها 20 يوم ماشية ماشية. وما عارفينها. ما معروف. ما معروف. ما معروف. في من الدعم السريع قتلوا فادني. في ناس قتلوهم. قتلوهم عديل وخلوهم، لا قال لك لا تدفنوا لا تيجي جنبه يقتلوا وروحوا منه. لا حول ولا قوة. هي حصلت عديل. هسه ناس هلا قاعدين هنا، كم جثة دي كده خلاها في الشارع. في ام لها هسه مفقودة، ولدها قتلها قدام عينه. هسه مفقودة ما معروفة حيه ميت. قالت لهم يا اخي ولدي واحد لا تضيعوا، قال انا ادالي قلبه بس تلقى لا ريحني. هي شغل مسلم. لا هسه امه ذاتها مفقودة ما معروفة مني ما شفت. امه قالت له ولدي واحد. هاي قالت له ولدي واحد خلي لي فتوح. الثاني قال له تخ ريحني. قال له تخ ريحني. هاي قال له تخ ريحني. لا حول ولا قوة. بس اللي ماتوا ديل ماتوا هنا. والله ميتين. عشان هذا كلها المدة كله من ما جينا كل اسبوع ما عدينا 10 يوم، كلهم الناس دي كلها منطقة واحدة. دي كلهم ميتين لهم أسبوع. كلهم الله جد غبار دي كلها اجداد. اغبر اغبر، صلوا يا جماعة، صلوا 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 يا جماعة، صلوا. شوف كيف في حاجة. لا لا ما يحتاج.